السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم هو خريجة ان شاء الله لمسبح كيتان. هذا المسبح هذا كان فتح، سمعنا هذه عامين، حنا مازال ما اكتشفناه. خليكم معنا باش تكتشفوه. هذه هي الطريق اللي كتمشي من شارع الدار البيضاء. هنا غادي تمشيو بحال غادي للزرقاء، هذه هي الطريق ديال الزرقاء، يعني غادي تشدوا الطريق نيشان بحال راه غادي للزرقاء. هنا راه درنا على اليمين، غير تفوتوا هذيك القنطرة كدوروا على اليمين. ما شاء الله واحد المناظر غزاله هنا. بالنسبة للنقل راه كاين طاكسيات وراه كاين حتى الطوبيسات. ها هو الطوبيس كما شفتوا راه حتى هو كيمشي لهاد البلاصة فين غاديين دابا، كيوصل خلاص حتى للزرقاء، ولكن فين غنمشيو دابا قبل. صافي هنا حنا وصلنا، هذا هو المسجد اللي غادي توقفوا فيه. صافي وهنا راه كاينه استراحة سياحية عند سعيد الخنوس، هذيك هي البلاكه اللي دايرين على حساب هاد المنتزه السياحي. صافي غتدخلوا من هنا على اليمين. شوفوا عرفتي الجو بحال ديال البادية نيشان، الصوت ديال الطيور هو هنا نقي بزاف. شنو بان لكم تما عندك ودردبوا؟ شوفوا على هبطه كي دايرة. شوفوا على خضوره ما شاء الله. شوفوا على منظر هنا شحال فين ديال الواد. واو هاد الواد هابط من فوق شتي، وعاد هكا راه فين جالسين الناس، كان ما عرفتش فين la piscine. نشوفوا من هاد الطريق هادي زيدوا شوفوا. الله الماء كيهبط صافي. بلايص الماكلة. هذه الدخلة من هنا كلشي اللي تحت. طواجن ديال الكفتة، مطيشه، شنو اخر ديال الخضرة والقراع والدجاجه والدجاج ياك. على دجاج بلدي طواجن كبارين كاين 55، كاين 75 55 75 75 ديالنا bio ما كاينش صافي. والشطون كديروه حتى هو في الطاجين 30 درهم 30 درهم. مطيشه د البلاد ماشي د ال marché ولا واش كاين تا هو فيه الصغير والكبير؟ فيه الصغير والكبير. واو 60 درهم كبير مرة، فهذا والصغير moyen 30. بغيتي الطاجين عاود الوالد عاود البطاطا وكذا الطاجين عاود. ان شاء الله انا نشوفهم غير شنو بغاو ونرصيو. سعيد نجلسو هنا. عاد 13 فرنك 130 درهم ياك. عاد فريت وجوج شواير. الراوس قدام عنده شباب. مزيان. واو بغيتي النص ديالو بغيتي كامل، المهم خير موجود. والفطور كاين بيصه، كاين كديروا الفطور، كاين خبز الوليدة عاود بلديه الفرن، كاين زبدة بلديه، الملوي كديروا. نعم الملاوي كديروهم. رغايف حنا كنعيطوا رغايف. كاين اللي كيقولوا ملاوي. صافي. عندنا عندنا زبدة بلديه، عندنا الجبن. تبارك الله، يعني الخير موجود ما شاء الله. موجود تبارك الله، بيضة بلديه. المهم اللهم بارك. يعني ما حتى واحد ما يبقى حاصل هنا بالنسبة للماكله. حتى واحد بالنسبة للماكله كون هاني. كيجي عندنا تبارك الله كياكل ان شاء الله. حنا هنا عائلات ووليدات. داك الشيء حنا كنتحكموا. اول مرة نيت كنجيو لهنا. الموقع ديالنا حنا كنتحكموا فيها، ماشي كتسمى بحال عموميه. عندنا المهم مرحبا بك. هنا مشروع زوين درته والله الا احسن حاجة. الله يسر لكم الامور، ربي يخليك. شكرا. بالنسبة la piscine نسيت ما قلت لكمش باللي هذا الماء اللي كيعمر في la piscine هو الماء ديال العين، راه يعني طبيعي، ويوميا كيديروا له يعني كيديروا ال vidange، كيخويو هذاك الماء وكيعاودوا يديروا ماء اخر نقي، وكيبقى ماء طبيعي ديال العين، ما كيديروا فيه لا كلور لا حتى شي اضافات. والثمن هو 10 دراهم، سواء الشخص كبير ولا صغير كيبقى الثمن هو 10 دراهم. هذه الهبطه ديال la piscine من هنا من هنا، وهذيك الجليسه جاية مدرقه، وهذا الواد. حنا جلسنا هنا، الطبيله ديالنا هذه اللي هنا قريبه للماء، سمعوا الصوت ديال الماء. وهذا هو الغدا ديالنا، ها هو وجد الفريت وشلاضه، هذا الطويجين. حنا طلبنا الدجاج، طلبنا نص دجاجه. الا كنتو عائلة كبيرة تقدروا تاخذوا الدجاجة كلها. يلا بسم الله. راه زدنا له البيض، راه ما كيديرش بالبيض. حنا كنا جبنا معنا البيض مسلوق احتياط. شوفوا هاد الطاجين ديال كيتان. دابا حيت ما كاينش واحد كيقول الخضرة عاد كل دجاج كل مريقائيات وزوين. هذا الطيب غزال ما شاء الله. جينا فاتي لا 5 5 لا 5 5 طري وشحال بكيت وما بياش بلادي بيا غلا عينا اللي غالي انا مزوجية مع حزن راهي تولع بيه انا عين زورة ونتزوج خاطري وشحال بكيت ما بياش بلادي ويا غلا عينا اللي غالي انا مزوجية مع حزن راهي تولع بيه. الله يعطيكم الصحة. على تغداو الغدا غادي يبرد. في ديك الجهة اللي لتحت. تبارك الله، شوف عاد الطواجن تبارك الله. كيجي زوين في الطاجين تبارك الله. الله الخير ديال البلاد ما شاء الله. ليمون شنو هادي؟ فريسة. فريسة. ما عمري شفت النبتة ديالها كي دايرة. ما عمري شفت النبتة ديالها كي دايرة. دابا ديال النبتة ديالها كيفاش كتجي دابا هي الفريسه. دابا باقا صغيرة، حنا كنفرشوها دابا تساقط. حنا كنخافوها كما كتكون في الشارع. وقتاش كتوجد؟ ودابا هي ما كتوقعش. حنا تبين لنا دائما والده. ساعة مقابله. راه كتبان لتحت. نشو صغيرة. مازال صغير. واخا ما طابتش. انا اللهم بارك. تبارك الله. الخير تبارك الله. الله يعطيك الصحة. هنا الماء هابط. هادي هنا عندنا عاود كسيبة. عاود توصلنا على شي غنمي ولا شي حاولي ولا كي شي واحد شي. والله الا كنبغيو نيت هكا نحاولوا من غير العيد. هنا كنسرحوا انا. ولا كنطلعوا الجبل ونجيبوها. ما شاء الله. مزيان اللهم بارك. تبارك الله الحمد لله كلشي تبارك الله. الله يسر الامور. يا الله. غادي عندنا نعدلو التركية السبول. الذرة ياك. كنعدلوهم السبول كنسويوهم في التمر. مزيان. كنا كنعدلوهم في الماء. مزيان. هذا عندنا فلفل. فلفله حارة ياك ولا فلفله الحلوة؟ كاينه حارة. سير. تبارك الله. حتى هذه فلفله. شوفوا ما شاء الله فلفله. قرب هذا نجيب. هذه ما فيش هذيك الثلجيه سيتوا. اجي نقول لك هذه ماشي الرجله. لا الرجله نعم. ياك تعرفت من الثانية. كيحماقوا عليها الناس كيشوفوا. زوينة كتجي. ما نصدموش عليها. بحال عطا الله هو. هذه مطيشه بلديه ديك السيتوا. مطيشه بلديه. عندك الشلايط ولا شي حاجة. كتجي زوينة حتى هذه. عاود كتسمى كبيرة باقي ربحناها فرنسا. هذه عاد كتوجد. شوفوا تبارك الله على منظر هنا. الطبيعة زوينة. شنو هو الدنجال؟ الدنجال. عاود كاين اللي كيقليه. كاين اللي كيعادل به البقوله. ياك. تبارك الله. كيجي مع البقوله. نعم. كيجي مع البقوله. كيجي مع البقوله وكاين اللي كيقليه. كيعدلو كيخلوه في الزيت. ولا خلاص مشوي. وهذا عربي وهذا ما كنعدلوش الادوية. لا زوين تبارك الله. حسن. الحاجة تنوض بوقتها ماشي هي بالدواء. تبارك الله ما شاء الله. مستمشي هنايا. الخيار مزيان. عندك تما غلاط وعندنا الخيار مزيان. تبارك الله. هذا الخيار هذا. عاود كنعدلو بالشرطة ديالنا. تبارك الله. العطيشه ديالنا. مزيان. عندنا فوقي. هادي نوريك فوقي شي حاجة. نشوفوا القراع. الدنيا غزاله هنا. هذا عندنا القليل البرقوق. هذه برقوقه. تشروني عندنا عاود تشروني. المهم كل خير دابا حنا كل شهر. تبارك الله. كل شهر تبارك الله عندنا شوية شوية من الحاجة. كل شهر هذه l'avocat عندنا القليل ديالنا عندنا l'avocat. المهم عندنا موجودة تبارك الله. مزيان. هذه قرعه. قرعه خضراء. كاين اللي كيطحنها حتى مع الحليب وفهمتي. مع بزاف د الحاجات كيديروا بها العصير. كتجي زوينة بصح. كنعدلوا الطواجن عاود. طواجن طرية. شنو سميتها؟ بيبا كحلة. الزريعه ياك. نور الشمس. خرج ان شاء الله. مقام يلاه. هذا الفريق. دنجال. ها هو مازال صغيور هذا. دور هكا. هذا تبارك الله الطواجن ديالنا ما كيتشبعوش. ودابا حنا ملي كلشي عندنا هاد الخدمة هاد الخضرة هادي وكيجيبوها مثلا من ال marché. ما كتطلعش الجودة كيما لا ما غاتجيش بحال ديال الارض. اللهم بارك. ساعة اللي عدل وصافي. oui ودابا هادي يومين 3 ايام كنت تبارك الله كبرات. تبارك الله. يومين كنجبدو منها. تبارك الله اللهم بارك. دابا اليوم جنيناها غدا ما جنيناهاش. غدا ما تجنيوش بعدو تجنيوها. مزيان. دابا هاد الماء هذا واش جاي من العين الزرقاء؟ لا الساقيه بوحدو من العين جات ليه. تسمى الساقيه. هي هذيك. واش ما واحد زعما ديال العين الزرقاء مع هنا مع كيتان. زوين الماء ديال العين. هذا عاد الدقره عندنا هنايا عاود هذا الخيار. تبارك الله. ما معنا وراك ما فيش اخرى. هذا عاود تبارك الله هذه اللوبيه معاها. اللوبيه كنعدلوها عاود في الطواجن دابا عندنا راه كتجي زوينة اللوبيه الخضراء. اللوبيه خضراء. كنعدلوها مع الطواجن الخضراء. فهمت. تبارك الله. هذا النعناع لا ولا ديك مريوته؟ كيعيطوا له بشيش ولا ما عرفتش بحال اتاي. كيدار في اتاي. نعم. كيدار في اتاي. وكاين اللي كيديروا في اتاي وكاين اللي الماء ديالو كيحتاجوا شي تقصيحه سميتي واحد فلايو. ياك. ريحته بصح بحال الفليو. كنعيطوا له سيسرو. هذه شجرة l'avocat خلاص راه باينة فيها. نقرب باش تبان. هاي l'avocat باينة. اما كديو منها الزريعه. باش كتبقى خاوية هي كتخوى. كنقطعوها كنعدوها في الكساكس. دابا هذه فيها الانواع. هذيك اللي ولات لك هذه خضراء. هذه لا هذه ديك الحمراء. هذه ديك الحمراء ياك. زوينة كتجي. كنعدو بها كساكس. دابا هادي وقتاش كتكون واجدة نيشان؟ دابا حاليا ماشي بزاف باقي شي بزاف غنحيدوها دابا. وتحيدوها. شي 15 يوم شهرين ما شهر بزاف شهر. كنجمعوهم. كيتبدل واقيلا اللون ديالها برا ياك؟ كيتبدل. هي كانت خضراء. كتصفر دابا هي اصلا داك هذاك كتعمل هكذا. شوف الطريقة ديالها كيفاش كتكون سبحان الله العظيم اول مرة. ها هي باقا صغيرة. كتكون خضراء عاد كتبدا تصفر. كتكون خضراء كاملة ومن بعد كتبقى حايده خضراء كترجع حتى صفر عاد صافي ملي كتصفر هكا عاد كتعرفوها. كنكملوا الجودة ديالها. شو ها هي فين طابت ما طلعت. هذيك طويلة. الكره هذه فيها. هما بحال كيكونوا لداخل حمر. بحال الليموني. بحال الجودة والداخل ديالها مبدل. مختلف. نعناع تبارك الله زوين. شفتو كاين حتى الهيه ياك؟ كاين الهيه. ديالنا بلد النعناع ديالنا غادي يجي غزال ان شاء الله. شوفوا النعناع ما شاء الله. هذه كلها غادا نعناع. هذيك الذرة ياك اللي هنا. الذرة. هذا النعناع كاين نعناع بلدي وكاين ماشي داك الفليوي ولا ما عرفتش كيسميوه اللي فيه بحال ريحه فليو. هو هذاك. ما بغيتش نصطم على النعناع. لا تسمح. هذا بلدي. هو داك الحرس البلدي. وهذا القناوي. شو من اسمه هذا؟ هذا هو اللي كيسميوه الفليوي ياك. فيه واحد الريحة مختلفة. مختلفة ياك. الصبور اللي قلت لك نعدلوها. الذرة ياك. دابا باقا صغيرة. ما كتبانش دابا عاد كتخرج شوف. الراس ديالها فين هو؟ نوريها لك. تبارك الله كترجع طويلة بزاف. هذه السهولة دابا حنا كيجيو عندنا الضيوف عاود كنطيبوها لهم اما في الماء واما بالجمر. ولا صغيرة هذه مازال صغيرة. دابا باقا خاوية، دابا باقا ما وجداش. ساعد وجد ان شاء الله. خليها باش ما نضيعوها. هاني دابا خير موجود. مازال صغيرة. دابا باقا كاملة، باقا عاد كتربي يعني. بصح. من بعد باقا كتكبر مع المدة. واللي كيكونوا كنعدلوهم في الماء كنخليهم باقي فيهم الحليب. اللي كتجي فيها الحليب الذرة. واللي كيكونوا كنعدلوهم في الماء كتشوى حتى كتوجد نيشان. حتى كتوجد شحال مرة. تيخليها الزريعه ولا خليها. تبارك الله كبيرة هادشي هادي. صراحة منطقة احسن منطقة هنا. زوينة ما شاء الله فيها الخير كامل. الدورة ديالها سبحان الله غلابة فهمتي. وسبحان الله فيما كاين الماء كيكون معاه الخير. بحال الصمايم بحال السخانه بحال الشتوى ديما خضوره. ديما الخضوره ما شاء الله. لا تبارك الله ديما الخضوره والله. العيون بزاف عندنا موجودين. عندنا رطينا ورا هما ديك الكبايس اللي قلت لك، وعندنا تما الكرمل الفوق ياك. هذيك بعيدة شوية. واخا صور عندنا شنو كاين؟ العنب. تما لهيه. كرمل سله النيش. مزيان. شنو هو؟ النيش. شنو النيش؟ النيش شنو كيعيطوا؟ ما عرفتوش. النيش ما كتعرفوش؟ لا. النيش اصفر كيكون. شنو عيطوا لهم؟ شنو زعما واش كيتكال؟ فاكهة. هو فاكهة. فاكهة. مشماش. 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 النيش. هذاك عندنا راه اللوز هو اللي كيكون بعدو الزيتون. حتى اللوز دايرين تما. مزيان ما شاء الله. والزيتون غيكون في داك الشجر. تبارك الله. الزيت اللي كنعطيوه الصباح مزيان. ديال هنا المنطقة حسن. كنعملوا الزرع تما. مزيان. شي مرة غادي نجيو ان شاء الله ونجربوا الفطور عندكم عاوتاني. عندنا كنخلطوا بالزرع ديالنا، عندنا الطاحونه عاو هنايا. مزيان. شي مرة نجيو نجربوا الفطور. فطور بلدي. الحمد لله كلشي bio كلشي مزيان. اللهم بارك. الله يسر الامور. حنا ولفنا على هادشي هذا، ما كناش بهذا الشيء هذا وصبرنا هادشي هذا الاخر ديالنا. مزيان. ما كاين ما احسن من الفلاحة والله. كما قلت والله واحد خدم شي حاجة ديالو، الارض ديالو. الارض كل ما خدمتيها كتعطيك. الحمد لله. سفرجل. هي خلي ما تكردوش، مازال صغير. تبارك الله كيجي زوين تا هو. تبارك الله. باقا صغيرة. باقا صفرا. هي كيبان لك نقله واحدة. ولكن هي في الغرسه ديالها الحبة هذه ماشي هي هذه. سبحان الله العظيم. شو هذه مع هذه صفر مفتوح وهذيك اللون ديالها orange. ها هي اخرى شوفي بحال هذه انواع واحدة. وهذيك العبد هذيك سبحان الله العظيم. ما شاء الله. هذا المعدن. هذه عاوتاني مختلفة. نعم. هذه خضراء. مختلفة، الحق هذه باقا نرجع بحال اخرى. هذا الصفر. هذا المعدن. هذا المعدن. كنعدلو في الطواجن كنعدلو. ولا وقيلا قزبور هذا. لا هذا المعدن. معدنوس. وانا فلاح. وهي كيتشابهوا. هذاك كرفس. مطيشه. مطيشه هذه مازال ستيتوا. هاي. مازال كلها خضرة. الشجرة ديالها كتجي حلوة. كتجي زوينة. دابا حنا جينا اليوم هاد الشهر الصباح. دابا اليوم سخينه فهمتي. ما عشنيش بعد ان شاء الله عايش. بعدو عاد شنيو. كلشي مع التعداء. اللوبيا الخضراء. دابا هذيك واجدة. واجدة. اصلا دابا كنخدموا بها. شحال واحد كيجي عندنا هنا شنو كيحسب له؟ حنا كنحسب له عاد كنقولوا له عندنا وعندنا وصافي. هذا الواقع الحمد لله فهمتي. لا تبارك الله الخير. اكثر من 200 سنة عندها ولا 300. هذه قديمة بزاف. كانت ديال الحاكم قلتي ديال المنطقة. لا هي ديال الدار. كان واحد poste العسكر راه فينا. الاجداد ديالنا كيعاودوا لنا واحد poste اخر كان فينا في هذه الارض ديالنا. باقي حتى التاريخ ديالو ديال ال poste باقي تما بني باقي فيش. تبارك الله. واحد المدة طويلة دابا هذه كيعاودوا عليها. عنده واحد التاريخ. دابا يبقاو يجيو يتصوروا حداه. يجيو يتصوروا معنا. وهذيك عندها واحد التاريخ كبير ماشي بزاف. الاجداد ديالنا كانوا تما على جد كانوا تبارك الله. دابا الارض كتسمى حنا كباب. حنا لو جد دابا كاع من الزريعه هذه كيكونوا جد كيكون باقي في الارض هي كنجنيوها شنو كنسمع بها. هذا كتسمى من النوار. هذا صالح مع شي كوكو د الحريره. نعم. هذه البصله. نعم ياك. دي السلمية. كنحطوا كرشو. شنو نسمع؟ غير كتبقى اعشاب مده طويلة بغيتي دير بصح. مده طويلة تجبر عليها. نخليها تيبس هكا في الظل وصافي. ما تخافش من مده طويلة عام وما تخافش منها. حيت هي ما تبقاش خضراء. ما تبقاش خضراء. ما تطولش. اللي كتحقق حتى كرشه شي حاجة كيستعملوها الناس كيجبروا عليها. زوينة دواء. هذه الويفه. لويزه. هذه لويزه بالقصة كيعيطوا لها. هذه. سبحان الله. سبحان الله وهي شوف هذا نشوف. فيها ريحه اللويزه. في يدك واحد اكتشفت الشبه مزيان. لا بصح ريحه اللويزه. وكيديروها في اتاي هذه. كيديروها في اتاي. سبحان الله شوفوا هذه اللويزه. عمري عرفت اللويزه كاينه قصب. هنا العنب. تما العنقود. عندنا راه الكرميه شوف شوية ما كتكونش. العنقود. فوق. تبارك الله. مازال ما مشت. هو كاين اللي كيديروا في عاود الشباب هذا خلى المدة شحال ما بغيتي عاود تبارك الله. هذا بدات تجبر عليه. بصح زوين. هذا فرق عاد الخبز الوالدة هنا مزيان. كتجي زوينة الخبز الفران. احسن من ديال حاجة بلديه ماشي. نشوفوا شنو كاينه ديال الريحة. تبارك الله الخير. شتو طايب لهيه. نعم دابا خاصة وانا بغيت الدخلة كاملة. راه العنقود فين عندي عينك شوية انت. تما البنان هذاك واش. تبارك الله. تواصلنا معك. يا هادي. دوار الماء. دوار الماء. مزيان. هذه الطاحونه. مزيان. مرحبا بك. كيفاش كتطحن. تبارك الله. ديروا الصراع هنا. دابا شي اللي قلنا. ما شاء الله. غنجاوب. انا شفت عندي بزاف ديال هما هادو. شي انواع اللي بغيتي الحم مزيان. دابا فوقاش غاتا يتسالى مالك. مزيان هاد القضية ديال الحق. الله يسر الامور. امين. الله يعاونكم. كاين هذا فيه الحوت ياك؟ ما شاء الله. بانوا لي تما. تعطيهم شي حاجة. مشات كلاتو. شوف كيتجمع عليه. كاين البوري. ما كيتكلش واقيلا. لا كياكلوا، كاين اللي كياكلوا، حنا ما كناكلوش. كنسمع ما خصوش يتكل. ما شاء الله. باقي هنا. كاين ديك النون دابا ما كيبانوش النون. ما تبانوا لي هذوك الكبارين راهم غادي. كيتباعوا كاليفور، كيتباعوا بحال السمطه واقيلا ياك؟ نعم. كيتجمعوا. البلاصة كلشي ما شاء الله زوين. انا صاحب فكرة هنا. مزيان والله الا احسن فكرة درتي. انا 20 سنة انا بحق شني مع الفلاحة، مع الفواكه، مع الخضرة. والله الا احسن فكرة درتي. مع الله يسر لك شوية بشوية ان شاء الله تزيد. وكنعمل الغالمي، كنعمل العزيز، تزيد تكبر ان شاء الله. تبارك الله الحمد لله حنا ماشيين. تبارك الله. وكيجي عامل مثلا الله يدومها نعمه. الله كل واحد كيجي عندي مزيان. كيشكروني هنا مزيان. الله يسر الامور. يدعموني يزيد هادشي مزيان. مزيان. وليدات العائلات. شوية بشوية زيد عاوتاني دير حاجات اخرين. سبحان الله وتعالى كيكمل ليا النية. ربي كيسر. صح والله داكشي اللي كاين. الحمد لله كيجي عندنا كامل كيشكرنا عاود. الحمد لله. وهنا كنكونوا وصلنا لاخر الفيديو. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم فيديو ديال اليوم. ما تنساوناش من الاشتراك و j'aime الى عجبكم الفيديو، وخليونا شي commentaire زوين، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.